और 29 हकम हजरात नोट फरमा लें। 29 इसमें कहीं मुतशाबिहात ना लग जाए। माशाअल्लाह मुश्किल से मुश्किल सवालात का मुसाहिमीन जवाब भी दे रहे हैं और आप अंदाज़ा लगा रहे हैं कि हज़रत कारी साहब की काबिलियत कैसी है। हाँ, 2-9। बस इसके बाद 2 मुसाहिमीन और बचे हैं, लेकिन आप देख रहे हैं कि वो पहले के 2 मुसाहिमीन नहीं हैं, इस राउंड के हैं। कितना वक्त लग रहा है। कारी सलाहुद्दीन साहब दामद बरकातुहुम की क़िरात आप सुन रहे हैं माशाअल्लाह बड़ी दिलचस्पी के साथ। चलिए हज़रत। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. ويرى الذين أوتوا दोबारा पढ़े, हिम्मत से पढ़े। माशाअल्लाह बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं आप, लेकिन हिम्मत से पहले सोचें किस पारे में है, कहाँ से है। आप फिर शुरू फरमाएं। والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. दोबारा शुरू फरमाए। वल्लज़ीन यसअऊन से والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. إن الله وما أنفقتم من شيء. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة هؤلاء إياكم كانوا يعبدون. قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضهم لبعض. दोबारा पढ़े। फल्यौम, हिम्मत से पढ़े। فاليوم لا يملك بعضهم لبعض. فاليوم لا يملك بعضكم.
ये जो आप पढ़ रहे हैं किस बारे में है? 22वें पारे में, सूरत का नाम क्या है? सूरह सबा। चलो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين फिर से पढ़िए बेटा, फिर से पढ़िए. فإن توليتم فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين فكذبوه فنجيناه والذين معه في الفلك فكذبوه فنجيناه ومن معه فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وأغرقنا في الذين الفلك وجعلناهم خلائف فكذبوه فنجيناه في الفلك فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المكذبين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين كذلك نطبع على قلوب المعتدين. كذلك نطبع على قلوب المعتدين बस करिए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن تعذبهم فإنكم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. بس کیجیے. آپ نے پڑھا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، پورے قرآن میں کتنی جگہوں پہ ہے؟ 4 جگہ پہ ہے پورے قرآن. آخری کس سورہ میں ہے؟ پارہ نمبر 30 سورۃ البینہ. ذالک الفوز العظیم. ہمیں صرف مطلوب ہے الفوز العظیم. ہوا ذالک ہو، ذالکل ہو، ذالک ہوا ہو، الفوز العظیم مطلوب ہے. قرآن میں کہاں کہاں ہے؟ 4 پارے میں ہے اور 10ویں پارے میں بھی ہے، 11ویں پارے میں بھی ہے اور 28ویں پارے میں بھی ہے اور 28ویں پارے میں بھی ہے. آخری کس بارے میں ہے؟ 28ویں پارے میں سورۃ طلاق میں. للہ ملک السماوات والارض وما فیہن. قرآن میں کتنے؟ کم سے کم 2 بتاؤ. للہ وللہ. وللہ ملک السماوات والارض وإلی اللہ المصیر. 18ویں پارے میں. جی چلو. اور ایک اور بتا دو. ایک 27ویں پارے میں سورہ حدید میں لہو. ایک 25ویں پارے میں ہے وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ يَهَبُ لِمَن يَشَاءُ. تشریف لائیے. حکم حضرات نوٹ فرما لیں، مساہم نمبر 7.